السلام عليكم خوتي. Oui تاجو مازال ما تجو، رانا غير قارعوا فيكم. قطط شعبيه، وراكم قطط شعبيه، قطط رسميه، تسموا تضلوا تسموا. وراكم اخوتي، وراكم اللي راكم تندوا بالقبلاجه، وراكم les anti-kabylisation، وراكم يلي تدافعوا على الهوية العربيه. ما نشوفوا فيكم، ما جيتوش، راك فاهم؟ تهضروا غير في المواقع وفي الواقع صفر، ما تجوش، راك فاهم؟ يا تتجندوا على كلمة واحدة يخطونا منكم، اختفوا من العالم الازرق، خلونا وحدنا نبطايو. واه تاع الجمعة خويا كاع يجوا قبايل، كاع الجمعة راهم هنا. كيما ما تجوش كيفاش؟ بهدلونا، راك تشوف راه صاري. ارواحوا ارواحوا، غدوه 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 غدوه. رابح لونيسي في الجامعة كي يقريك الجزائر وهران بربرية ويبدا يسب لك في العرب في الجامعه، مش قاشي يغيدك الحال، راك تسمع؟ اسمع ال cours تاعك وبلع فمك خرج، راك تسمع؟ غدوه كي انت تجي طالب حقك في السكن وتلقى بلاصتك واحد جاي من عزازقه، بلع فمك ما تهدرش، راك فاهم؟ غدوه كي طالب حقك في العمل ما تبقاش تشرك فمك، قعد حيطيس تشد الحيط ما تهدرش. علاش؟ لانك لا تشارك، لانك لا تؤثر، لانك الريح في الشبك، راك فاهم؟ خطونا من فوامكم، تشراك فوامكم. اللي بغى يجي ها ولا رانا في بلاصتنا، ارواحوا يا خوتي. لسان اللي ما في عظم.